نرحب في حلو الكلام بالفنانة المصرية نسمة محجوب. أهلا وسهلا بها. ثلج الليلة كالصحراء لم تلمسه أقدام، مملكة للحيارى أحكمها بسلام. الريح تعوي مثل العاصفة داخلي، كيف تختفي حاولت جاهدا، لا تكشفي سر الجليد، كوني كما شعبك يريد، تخفي الإحساس كي يجهلوا. أهلا بك. تفضلي. أهلا أستاذي العزيز، أنا أتشرف إن أنا مع حضرتك في الحلقة. أهلا بك نسمة. أحب أقول الليلة مش الثلج ولا الصحراء ولا الحيارة وما في جليد أصلا، في دفء وفي حنان الحمد لله. في ليلة فرعونية، أنا بينكم الليلة بحنان وطيبة ودفء أهل مصر. تحية لمصر. أطلقي سرك. احنا اليوم على الخطوط الحمراء. ايوه طبعا. تسمعي تسأليها. اسألها ليه؟ انت. لا اسألها انت. تسمعي تسأليها ليه الغنوة دي الجميلة بهذا الصوت القوي طلع على رسوم متحركة. دي شخصية فروزن. انت مش عارف فروزن يا أستاذي؟ لا. قولي له بقى فروزن مين دي؟ استغربت ان انا قلت لا. لا طبعا مش مستغربة. معرفش. دي من عائلة باربي لا مش باربي. مش باربي. لا من عائلة ديزني. من ديزني. لا من عائلة ديزني، بس يعني من فصيل الألعاب. أيوة. دلوقتي دي شخصية شعبية تحولت لدمية. شعر أيوة. رصين جدا. يعني أنا أتصور لو كان بالمنطق اللي بتقوليه أيوة. يبقى حاجة دمها خفيف، إنما مش شعر رصين. أرجوك إن المعنى ده مهم جدا وليس عيبا إننا نناقشه. أنا صراحة الدبلاج كان بلغة كثيرة، حتى الترجمة أنا قلت لنسمة قبل الهوا إن الترجمة كثير كانت عالية، يعني الشعر فعلا شعر جميل. وأنت قلتي لي إن المصريين مش عاجبهم؟ المصريين كانوا عايزينه بالمصري يعني كعادة ديزني. بالفصحى يعني. بالفصحى. خدي بالك. بالفصحى وأنا حبيتها. الرسوم المتحركة اللي بالشكل ده ما تمشيش قوي مع الفصحى. الفصحى. ولذلك أنا حسيت إن أنا على طول رسمت مخيلتي نسمة. إنما الصغنونة الدقرم دي أيوة. نسيتها. دقرم. نسيتها خالص. ليه؟ لأنه بقها بيتحرك تحركات. نعم. أنا أفهم إنه تبقى حاجة دمها خفيف، نكتة. أيوة. إنما مش فصحى ومش شعر. نعم. فصيح. بس احنا حضرنا كثير من الرسوم المتحركة واللي كان فيها شعر. يعني كثير. طبعا من الشخصيات الكرتونية. اختلف دلوقتي. ديزني كان نعم. الأول بيعمل دوبلاج بالمصري، وبعدين تحول الموضوع للغة العربية الفصحى علشان يتناسب بقى مع الوطن العربي. تقريبا بقية الوطن العربي زعلوا ان احنا كنا بنعمله بالمصري، ودي كانت حاجة احنا بنفخر بيها الحقيقة.
ونجحت نجاح كبير يعني بالمصري، لان المصري دمه خفيف، دمه خفيف وقريب من القلب، واحنا بالزبط. اخواننا المصريين ما عندنا مانع، بس الفصحى كمان القصيده كثير حلوه. طبعا. لا الفصحى في كرتونات تانية اثبتت طبعا ان الفصحى يقدر يتلون مع بجميع الالوان ويوصل لكل الجغرافيات طبعا. طيب الصغيره دي، يعني انا تعرفت على فروزن بالمناسبه عن طريق بنت اختي بروينه الصغيره، لان هاي دميتها المفضله، وهي يعني الحين دلوقتي ما هي من اهم اميرات ديزني. بالضبط. إلسا دلوقتي بالضبط.